أفضل صحابتي أنيسهم سرورا سرورا أبو بكر صديق الله أبو بكر صديق الله عليه السلام صلوات تسليم على حميم زمرا زمرا ترحيب ترلية ترحيب ترلية عليه السلام أفضل صحابتي أنيسهم سرورا سرورا أبو بكر صديق الله أبو بكر صديق الله عليه السلام صلوات تسليم على حميم زمرا زمرا ترحيب ترلية ترحيب ترلية